بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. Bon، راني راح ندير بإذن الله الطريقة اللي مضاري نديرها. على كل حال، العام اللي فات ما درتهاش بزاف، درت شوية برك. هي نغرسو tournesol، ماشي هذيك عبد الصمد كبيرة، هذيك الصغيرة، الباله الصغيرة هذه، دوار الشمس. Bon، هذه الكبيرة يعطوها ال perroquet، هي من الاحسن الصغيره. انا عندي 3 سنين كنت غارس الصغيره، نغرسها هذا الوقت ولا مور هذا الوقت بشويه. Donc نقول لكم على راني جايكم. دوك انا ما صبتش هذيك الصغيره، الصغيرة هذيك الكحله اللي تجي في المانيطوبه، هذيك ماهيش كاينه، راهي قليله بزاف، انا في الشلف ما عندناش. Bon، هذه صبت هذه même ياكلها المقنين هكذا، ما ياكلهاش، ما يعطيكش يكسرها، علاه؟ يابسه. بصح كي تكون طريه، دوك نفهمك، تا كي توجد تغرسها دوك من على شهرين بالك بتوجد، شهرين، شهرين ونص، حتى 3، ممكن نطول شويه. المهم على حساب الوقت، كي توجد ان شاء الله، ان شاء الله بربي يطيح مع النيش الاول تاع les jeunes. دوك كاين اللي هذه مليحة الله يبارك، مليحة للتوكال تاع الصح بعد من عبد الصمد. دوك كاين اللي تغيب له مسكين في الماكله، وال jeune كي يكون صغير مليح له الزرارة، هذه الزراعة مليحة تاع الصح. والمقني كي تنحيها له نتايا نص طياب كيما نقولوا، تولي قريبه طيب، تكون طرية، تعطيها له ويوالف ياكلها. سما تعطيها له complet، شوف، تتنحيها من الارض بها بالجدر تاعها، تعطيها له داخل في ال volière ولا في ال cage ولا ما على باليش، هو يروح ينقيها روحه، ينحيها من الورده هذيك وياكلها روحه. فهمتوا خاوتنا؟ نبداو على بركة الله، بسم الله. Bon، انا نفركتها هكذا، دوك نعاود نقيس فوقها تراب. ايه شابة. ايه ولدي. ايه، ابدلوا محاكا، نديروا محاكا، بعدين نحفظوها. ايه. ابي من على ربي يخلص. ابي وين البالة صغير. نسين دوكا شوية بتهبط في الارض باش ما ياكلوهاش الحمام ولا كش حاجة. نزيدو البلاصة هذه. ها. ابي يطلب اروح ماما اروح اكل في الوعاله. يا سمك تحرش في الحمام، بياكلوا لنا الزريعه تاعنا هذه تاع البيبيو. المهم خوتنا، هذه شاركناكم معلومة هذه، ممكن كاين اللي راه جاهلها، ممكن اللي ما عندوش فكرة على هذا الامر. مليحة، انت غرسها morceau تاع ارض ولا حتى في les pots تاع الغرس، اغرس 5 حبات، 6، 7، 10، 20 حبه، كاش تاع 3000 ولا 4000 ولا 5000، وتخدم بها يا خويا نيشي الاول complet. واللي يبغي حتى يدير retard شوية من على 15 يوم ولا 20 يوم يزيد يغرس ولا شهر، تصدق عادي باذن الله. على كل حال هي منين ذاك تبغي الماء وتبغي الشمس، بلاصة لازم تكون فيها الشمس خاوتي، كما راكم شايفين هذه بلاصة من الشمس الله يبارك هكا خاوتنا. المهم يا خويا ان شاء الله تصدق واياكم، السلام عليكم.